بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. ذكرنا في الدرس السابق إشكالا تحت عنوان إن قلت، وكان مفاده أيها المصنف كيف تقول بأن الوضع للأخص وأن الاستعمال في الفرد المنقضي هو استعمال مجازي، ثم تقول من جهة أخرى إن استعمال المشتق في الفرد المنقضي كثير بل أكثر. هذا يعني أن الاستعمال المجازي كثير، أو الاستعمال المجازي شنو صار؟ أكثر. وهذا يرد عليه أولا أنه بعيد، لأن المجاز خلاف الأصل. ثانيا خلاف حكمة الوضع، إذا كان الاستعمال في المعنى المجازي أكثر من المعنى الحقيقي، فلماذا جعل الواضع ذاك المعنى حقيقيا وجعل هذا مجازيا؟ هذا ترجيح بلا مرجح في فرض التساوي، وترجيح المرجوح على الراجح في فرض كثرة المجاز على المعنى الحقيقي، أكثرية المجاز على المعنى الحقيقي، فهو بعيد وخلاف حكمة الوضع. هذا اللي ذكرناه في الدرس السابق. هذا خلاف حكمة الوضع تعليل بالبعد يعني؟ لا، يعني ذكر يعني شنو احنا بيناه بهاي الطريقة، انه تارة يكون الاستعمال في المعنى الحقيقي دائما، هذا ما بيشكال. تارة يكون اكثر الاستعمال في المعنى الحقيقي وشنو وقليله في المعنى المجازي، هذا هم مقبول لانه اعتاد الناس على هذا الاسلوب. اما كون الاستعمال الحقيقي مساويا للاستعمال المجازي، لفظ واحد له معنيان واستعماله في المعنى الأول يتساوى مع استعماله في المعنى الثاني، فلماذا وضعته للمعنى الأول ولم تضعه للمعنى الثاني إذا كان الاستعمال والحاجة بنفس الدرجة؟ هذا ترجيح بلا مرجح. أما لو كان المعنى المجازي استعماله أكثر من المعنى الموضوع له، نقول هذا ترجيح للمرجوح على الراجح. لماذا وضعته للمعنى الذي يكون استعماله قليلا ونادرا ولم تضع للمعنى الذي استعماله أكثر وأغلى؟ فهذا خلاف حكمة الوضع. أما الاستبعاد مجرد استبعاد، هذا بعيد. ليش بعيد؟ لأن الأصل في الاستعمال هو الحقيقة وليس المجازية، فلا يعني نتصور شنو أن يغلب، أن يكون الأصل مغلوبا والفرع غالبا. ما هو خلاف الأصل بعيد أن يكون هو كثير أو أكثر. تريد تجمعهم اجمعهم، يعني هم ماكو فرق يعني بالمعنى، لكن هم قربوه بهذه الطريقة. المصنف قدس سره يجيب عن هذا الإشكال بجوابين. الجواب الأول: استبعادكم لكثرة الاستعمال المجازي، يعني قولكم
كون الاستعمال المجازي كثيرا أو أكثر بعيد. كونه كثيرا أو أكثر هذا أمر بعيد. نحن نقول هذا مجرد استبعاد من جنابكم لا أساس له، مجرد استبعاد، وهذا الاستبعاد لا يضرنا ولا يؤثر علينا، وذلك لأنه عندنا أدلة تدل على الوضع لخصوص المتلبس بالمبدأ ذكرناها، وهي التبادر وصحة السلب عن الفرد المنقضي وبرهان التضاد. وبعد قيام الأدلة على الوضع لخصوص المتلبس فلا مناص ولا مفر من القول بأن استعماله في الفرد المنقضي سيكون استعمالا مجازيا، ولا نخاف من ذلك ولا نخشى، فليكن استعمالا مجازيا. وحتى لو كان كثيرا أو أكثريا ألا يمكن أن يعتبر مجازا راجحا؟ ألا يعتبر من المجازات المشهورة؟ أليس قد ثبت عندنا أن فعل الأمر قد استعمل كثيرا في الشريعة الإسلامية في موارد الاستحباب وهو استعمال مجازي، وكذلك النهي استعمل عندنا كثيرا في الآيات والروايات في الكراهة مع أنه استعمال مجازي. إذن نحن نلتزم بالمجازي، ولتكن مجازية كثيرة أو أكثرية، هذا ليس بعيدا بل هو واقع في الآيات والروايات. وأفضل مثال على ذلك هو الأوامر والنواهي، تستعمل كثيرا في الاستحباب والكراهة مع أنها موضوعة للوجوب والحرمة، فاستعمالها المجازي صار كثيرا وهذا ليس بعيدا. هذا الجواب الأول. الجواب الثاني استعمال المشتق في الفرد المنقضي على 3 أنحاء. يعني لو فرضنا أن زيدا كان ضاربا أمس، يعني كان متلبسا بالضرب متى؟ أمس، زمان التلبس هو أمس، ثم جاءنا اليوم صباحا ونحن ظهرا نقول جاء زيد ضاربا، فحال التلبس متى؟ أمس. حال الجري والإسناد والنسبة بلحاظ الصباح، لأنه متى جاء زيد؟ صباحا. زين حال النطق والتكلم ظهرا. في هذا المثال حملنا المشتق واستعملناه في فرد متلبس أم فرد منقضي؟ فرد منقضي عنه التلبس لأنه انقضى يوم أمس، ولذلك هذا الاستعمال يكون على 3 أنحاء. قولنا جاء زيد ضاربا، هذا الاستعمال فيه 3 أنحاء أو احتمالات. الأول أن يكون الاستعمال بلحاظ حال النطق
يعني أن يكون في اللحظة الحالية في الزمان الحاضر. فالنسبة والجري والإسناد الآن ظهرا، ولكن التلبس يوم أمس والمجيء صباحا، لكن الإسناد والجري الآن ظهرا. زمان التكلم أن يكون نسبة المشتق واستعماله في الظرف، يعني في الذات التي انقضى عنها التلبس، بلحاظ حال التكلم وهو الظهر حسب المثال. هذا الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني أن يكون الاستعمال بلحاظ حال الجري والإسناد، لا بلحاظ حال النطق والتكلم. وحسب الفرض حال الجري والإسناد صباحا، بينما حال التلبس يوما. يعني في هذين الاحتمالين الجري والإسناد أو الاستعمال كان متطابقا مع حال التلبس أو ليس متطابقا؟ ليس متطابقا، لأنه في الاحتمال الأول نظرنا إلى حال التكلم وهو ظهرا، بينما حال التلبس يوم أمس. في الاحتمال الثاني بلحاظ الجري والإسناد وهو صباحا، بينما التلبس يوم أمس. الاحتمال الثالث أن يكون الاستعمال بلحاظ حال التلبس، يعني يكون في قوة قولنا كان زيد ضاربا يوم أمس، فكان تدل على التلبس يوم أمس، تدل على أن الجري والإسناد بلحاظ يوم أمس، وكلمة أمس تدل على أن التلبس حصل يوم أمس، فتطابق التلبس مع حال الجري والإسناد والنسبة. هاي عندنا ثلاث احتمالات. هذه الاحتمالات الثلاثة إن قلنا بالوضع للأعم، يعني شنو بالوضع للأعم؟ يعني قلنا المشتق موضوع للأعم من الفرد المتلبس والفرد المنقضي، ستكون هذه الاحتمالات والاستعمالات الثلاثة حقيقية لو مجازية؟ ستكون حقيقية بأجمعها. أما لو قلنا بالوضع لخصوص حال التلبس، لخصوص الفرد المتلبس دون الفرد الانقضائي، حينئذ يكون الاستعمال من النوع الأول اللي هو حال النطق والتكلم، والاستعمال من النوع الثاني وهو حال الجري والإسناد سيكون استعمالا مجازيا لا محالة. ممكن أن يكون استعمال مجازي، ولكن لماذا نقصر الاستعمال على هذه الطريقة؟ يا طريقة حال التكلم أو حال الجري والإسناد، بل يمكن أمامنا طريق آخر، وهو أن نستعمل شنو؟ النوع الثالث والاحتمال الثالث، وعلى الاحتمال الثالث يكون الاستعمال حقيقيا. فلماذا نترك الاستعمال الحقيقي ونذهب إلى استعمال مجازي؟ بعبارة أخرى، على القول بالأخص، على القول بالوضع
لخصوص المتلبس يكون الاستعمال مجازيا. متى؟ إذا لاحظنا حال النطق وحال الإسناد. أما إذا لاحظنا حال التلبس وأسندنا بلحاظ حال التلبس سيكون الاستعمال حقيقيا. والنتيجة هذه الاستعمالات في الفرد المنقضي حتى على القول بالأخص هي استعمالات حقيقية لو مجازية. ذينا كم إن شاء الله. النتيجة بناء على القول بالوضع لخصوص المتلبس فهذه الاستعمالات في الفرد المنقضي بلحاظ حال التلبس ستكون استعمالات حقيقية أيضا كاستعمال المشتق في المتلبس. وحينئذ لا يرد إشكالكم أن المجاز يكون كثيرا أو أكثريا. لا، الاستعمال في المنقضي كثير أو أكثري، لكن الاستعمال في المنقضي لا يلزم أن يكون مجازيا، يمكن أن يكون استعمالا حقيقيا وذلك بلحاظ حال التلبس. صار واضح هذا؟ قال هذا الرد الثاني. قلت جوابان عن الإشكال السابق. أولا مضافا إلى أن مجرد الاستبعاد يا استبعاد أن يكون الاستعمال المجازي غالبا أو أغلبا، يعني كثيرا أو أكثر. قالوا وهذا بعيد. نقول هذا مجرد الاستبعاد، ومجرد الاستبعاد يضرنا أو لا يضرنا؟ يقول أن مجرد الاستبعاد غير ضائر بالمراد، اللي هو شنو المراد؟ وهو الوضع لخصوص المتلبس. الوضع لخصوص المتلبس إذا أدى إلى كثرة الاستعمال المجازي في المنقضي هذا لا يضر. لماذا؟ يقول بعد مساعدة الوجوه المتقدمة عليه. هاي عليه مو متعلقة بالمتقدمة، مو المتقدمة عليه، لا، بعد مساعدة الوجوه المتقدمة مساعدة بشنو؟ عليه، يعني على المراد وهو الوضع للأخص. فكلمة عليه تتعلق بالمساعدة اللي هي شنو الوجوه المتقدمة؟ التبادر وصحة السلب وبرهان التضاد. يعني شو يريد يقول لك؟ يريد يقول لك شنو؟ أنه بعد دلالة الأدلة على الوضع للأخص نلتزم بأن الاستعمال حقيقي في خصوص المتلبس، وهذا وإن أدى إلى كون الاستعمال في المنقضي مجازيا كثيرا هذا لا يضر، لأننا نتبع الأدلة ولا علاقة لنا بمجرد الاستبعاد. وهذا واقع في الشريعة كما ضربنا في الأوامر والنواهي. الرد الثاني إن ذلك يعني شنو؟ ما ذكر في الإشكال من كون المجاز كثيرا أو أكثر. إن ذلك يعني أكثرية المجاز أو كثرة المجاز. إنما يلزم متى يكون المجاز كثيرا؟ متى يكون استعمال المشتق في الفرد المنقضي مجازيا بشكل كثير أو أكثر؟ إذا لاحظنا حال التلبس أو لم نلحظ حال التلبس؟ إذا لم نلحظ حال التلبس. أما إذا لاحظنا حال التلبس فلا يكون الاستعمال مجازيا بشكل كثير، بل يكون استعمالا حقيقيا.
أن ذلك يعني غالبية المجاز إنما يلزم لو لم يكن استعمال المشتق في من قضى، يعني في الفرد المنقضي، إذا لم يكن استعماله بلحاظ حال التلبس، يعني كان بلحاظ حال الجاري أو بلحاظ حال النطق، مع أنه يعني شنو مع أنه يعني استعمال المشتق في الفرد المنقضي بلحاظ حال التلبس ممكن أو ليس ممكنا، يقول بمكان من الإمكان، يعني هو ممكن. وإذا كان ممكنا وهو استعمال حقيقي فلا يكون الاستعمال المجازي هو الغالب، مع أنه بمكان من الإمكان. اضرب لنا مثال شيخنا يقول: فيراد من جاء الضارب أو الشارب، لكن في حالة في المتلبس أم المنقضي؟ منقضي عنه التلبس وقد انقضى عنه الضرب والشرب، يعني فرد المنقضي. فيراد من جاء الضارب أو الشارب شنو المراد؟ جاء الذي كان ضاربا وشاربا قبل مجيئه، لكن متى؟ حال التلبس بالمبدأ، وهو حال تلبسه بالضرب أو حال تلبسه بالشرب. فإسنادنا واستعمالنا وقصدنا بلحاظ حال التلبس، وإذا كان بلحاظ حال التلبس فيكون استعمالا حقيقيا. حال التلبس بالمبدأ لا حينه، حين من؟ حين المجيء، يعني إذا نظرنا إلى حال التلبس اللي هو قبل المجيء الاستعمال راح يكون حقيقي. أما إذا نظرنا إلى الإسناد والجري حال المجيء أو بعد المجيء فهذا ايش راح يصير؟ مجازي، لأن المجيء فرضناه صباحا والتلبس بالضرب يوما. لذلك يقول لا حينه، يعني لا حين المجيء، مع فرض انقضاء المبدأ عنه يوم أمس، يعني قبل المجيء. إذا قصدنا أن التلبس انتهى يوم أمس والمجيء حصل صباحا ونحن حملنا المشتق واستعملناه بلحاظ من؟ بلحاظ حين المجيء، وهذا ايش راح يصير؟ هذا مجازي. إذا أردنا أن يكون استعمالا حقيقيا لابد أن يكون بلحاظ حال التلبس لا حين المجيء، لا حينه يعني حين المجيء بعد الانقضاء، لأن الانقضاء صار يوم أمس، انقضاء التلبس بالمبدأ. كي، هاي كي تتم علما يا عبارة لقوله لا حين، يعني حين المجيء بعد الانقضاء، كأنه يريد أن يقول وإلا لو كان الإطلاق بلحاظ حين المجيء ايش راح يصير الاستعمال؟ يكون الاستعمال بلحاظ هذا الحال، يا حال المجيء، فيكون استعمالا مجازيا. بلي شنو؟ يعني كي يكون الاستعمال بلحاظ هذا الحال، يا حال الانقضاء. يعني شنو هو حال الانقضاء؟ هو حال المجيء، يعني ماكو فرق بيناتهم. هو الانقضاء المجيء هل هو فرد حينما جاء زيد كان متلبسا بالضرب أم انقضى عنه الضرب؟ يعني افترضنا أنه جاء صباحا والضرب انقضى يوم، فحال المجيء هو حال
الانقضاض، لا فرق بينهما. إذا نظرنا إلى حال المجيء يعني راح يصير هو نفس حال الانقضاء، وراح يكون الاستعمال مجازي. زين بأي معنى يكون؟ يكون بهذا المعنى، وجعله. وجعله عطف على الاستعمال، يعني كي يكون الاستعمال شنو؟ بلحاظ هذا الحال، حال الانقضاء أو حال المجيء، وكي يكون الاستعمال هو جعله. جعل من؟ زيد الذي جاء، الذي نسبنا إليه الضرب. وجعله أي الهاء ترجع إلى الاسم الموصول في قوله جاء الذي كان ضاربا، اللي هو زيد. هتشيل الذي، قل جاء زيد الذي كان ضاربا وشاربا. وجعله يعني جعل الذي كان ضاربا وهو زيد معنونا بهذا العنوان، يا عنوان، وهو ضارب وشارب فعلا. يعني متى فعلا؟ الآن، يعني زمان الانقضاء. فننسب وصف الضارب إلى زيد الآن، لكن بلحاظ من؟ بمجرد، بمجرد بمعنى بسبب تلبسه، يعني زيد بالضرب قبل مجيئه. أعيد لك العبارة: جعلنا زيدا معنونا بعنوان ضارب لأي سبب؟ لأنه كان متلبسا بالضرب قبل المجيء. لكن احنا لاحظنا يا حال الآن حال الانقضاء أطلقنا وعنونا زيدا بأنه ضارب في الحال بسبب كونه تلبس بالمبدأ قبل المجيء، يعني في الماضي. لذلك يقول وجعل زيد معنونا بعنوان الضارب فعلا، يعني الآن بسبب تلبسه بالضرب قبل المجيء، يعني يوم أمس. وهذا يعني أن الاستعمال ايش راح يصير؟ بعد الاستعمال مجازي، لأن الحمل حملنا الضارب على زيد متى؟ الآن. بسبب ماذا؟ بسبب تلبسه بالمبدأ يوم أمس. وهذا استعمال مجازي، لأننا في الحمل لم نلحظ حال التلبس، وإنما لاحظنا الحال الآن، ولكن السبب هو يوم أمس. هذا استعمال مجازي وليس استعمالا حقيقيا. هذا كله طبعا على القول بمن؟ بالأخص. هذا كله على القول بالأخص. خلاصة ما قلنا على القول بالأخص: استعمال المشتق في الفرد المنقضي تارة يكون استعمالا مجازيا إذا لاحظنا حال النطق أو حال الجر والإسناد، وتارة يكون استعماله في المنقضي حقيقيا إذا لاحظنا حال التلبس. فلماذا لا نقول أننا نلاحظ حال التلبس فلا يكون أكثر الاستعمالات مجازي؟ هذا كله على القول بالأخص. أما إذا قلنا بالأعام فالاستعمال ايش راح يصير؟ راح يصير حقيقي في كل الأمثلة، سواء حال النطق أو حال الجر والإسناد أو حال التلبس، هو كله استعمال حقيقي، لأن اللفظ موضوع للمتلبس وللمنقضي، فيكون استعماله في المنقضي استعمالا حقيقيا. لذلك يقول ضرورة أن المشتق لو كان للأعام
لصح استعماله. استعمال من؟ استعمال المشتق حقيقة، يعني استعمالا حقيقيا بلحاظ كلا الحالين. يا حالين، يعني بلحاظ حال التلبس أو بلحاظ حال الانقضاء، اللي هو حال الانقضاء يشمل لك حال المجيء ويشمل لك حال النطق. حال المجيء اللي هو صباحا، وحال النطق اللي هو ظهرا. ففي كل هذه الموارد يكون الاستعمال حقيقيا. وبالجملة لو رجعنا إلى أصل الإشكال الذي كان يقول، الإشكال اللي في البداية اللي قال إن قلت لعل ارتكازها لأجل السبق من الإطلاق للاشتراك، الذي كان يقول لا مانع من القول بالوضع للأعم، ومع ذلك نقول بأن الصفات متضادة. لماذا؟ لأنه ينسبق إلى أذهاننا خصوص الفرد المتلبس. هذا انسباق انصرافي، انسباق إطلاقي، وليس تبادرا حقيا. يعني يحصل تبادر أو لا يحصل؟ يحصل تبادر حاصل. حتى لو قلنا بالأعم يحصل تبادر إلى خصوص الفرد المتلبس، ولكن هذا التبادر مو تبادر حقي وضعي، وإنما هو تبادر انصرافي. ليش تبادر انصرافي؟ لكثرة الاستعمال في الفرد المتلبس. فكثرة الاستعمال في الفرد المتلبس أدت إلى انصراف اللفظ إلى الفرد المتلبس. هذه الدعوة تبين بطلانها. ليش تبين بطلانها؟ لأننا قلنا بأن استعمال المشتق في المنقضي، استعمال المشتق في الفرد المنقضي نادر أم كثير؟ كثير، بل يمكن أن يكون شنو؟ أكثر. فإذا أردت أن تنظر إلى كثرة الاستعمال فلا بد أن تنظر إلى الفرد المنقضي وليس إلى الفرد المتلبس. إذن ما قلناه من كون استعمال المشتق في الفرد المنقضي كونه استعمالا كثيرا أو أكثر، هذا يمنع من كون التبادر لخصوص الفرد المتلبس، كون هذا التبادر شنو؟ تبادر انصرافي. تلك الدعوة تمنع من هذه الدعوة. لماذا؟ لأن التبادر لو كان انصرافيا هذا يعني أن الاستعمال الكثير أو الأكثر للفرد المتلبس حتى ينصرف إلى الفرد المتلبس، بينما نحن أثبتنا أن الاستعمال الكثير أو الأكثر للفرد المنقضي. فكون الاستعمال في الفرد المنقضي كثيرا أو أكثر يمنع من دعوى كون التبادر إلى الفرد المتلبس هو تبادر
انصرافي. النقطة واضحة صارت لو لا؟ واضحة لو لا؟ المدعي شنو قال؟ أن المشتق حينما يطلق المن ينصرف إلى المتلبس. ليش ينسبق إلى المتلبس؟ لكثرة الاستعمال في المتلبس التي أدت إلى الانصراف إلى المتلبس. هاي دعوة. نحن ماذا أثبتنا؟ أثبتنا العكس، أن كثرة الاستعمال في الفرد المنقضي، وكثرة الاستعمال في الفرد المنقضي لا تنسجم مع دعوة الانصراف إلى المتلبس، وكون التبادر هو تبادر انصرافي. إذن النتيجة اللي يريد ناخذها، إذن التبادر للفرد المتلبس النتيجة شنو؟ ليس تبادرا انصرافيا ناشئا عن كثرة الاستعمال، وإنما هو تبادر حقي من حق اللفظ. وإذا كان تبادرا حقيا فهو علامة الوضع، يعني الوضع تم علمه لخصوص المتلبس. قال: وبالجملة كثرة الاستعمال في حال الانقضاء. يعني شنو؟ كثرة استعمال المشتق في الفرد المنقضي. طبعا هسه سواء قلنا شنو استعمال حقيقي بلحاظ حال التلبس أو كان استعمالا مجازيا، ما يهم، المهم كثرة الاستعمال. كثرة الاستعمال في الفرد المنقضي تمنع عن دعوى، يا دعوى، كون تبادر الفرد المتلبس هو تبادر انصرافي، لأنه لو كان تبادر انصرافي يحتاج إلى كثرة في المتلبس، بينما الكثرة في المنقضي. كثرة الاستعمال في حال الانقضاء تمنع عن دعوى سابق خصوص حال التلبس من الإطلاق، يعني تمنع من دعوى تبادر الفرد المتلبس من الإطلاق تبادرا انصرافيا لكثرة الاستعمال، لأننا قلنا أن كثرة الاستعمال في المنقضي وليس في المتلبس. إذ ظاهر هذه العبارة أنها تعليل لقوله تمنع عن دعوى. يعني لماذا كثرة الاستعمال تمنع عن دعوى سبق خصوص حال التلبس من الإطلاق؟ هاي ظاهر العبارة. ظاهر العبارة أن قوله إذ هذا تعليل علما لقوله كثرة الاستعمال في حال الانقضاء تمنع من دعوى التبادر الانصرافي في خصوص المتلبس، ولكن التعليل لا ينطبق مع المعلل. أصلا هذا التعليل إذا ذكره ما له ربط بهذا اللي ذكره قبل قليل، فلا بد أن نقدر فنقول مراده من المعلل هو أن كثرة الاستعمال لا تستلزم كون الاستعمال المجازي كثيرا أو أكثر. أعيد لك العبارة. حينما نقول يكثر استعمال المشتق وين؟ في الفرد المنقضي.
كثرة استعمال المشتق في الفرد المنقضي لا تستلزم ماذا؟ كون الاستعمال المجازي أكثريا أو كثيرا. لماذا؟ يجي يعلل لأي شيء. أعيدها وأكدها لأنه العبارة شوي غامضة. أعيدها وأكدها. يعني المدعي يقول إذا كثر استعمال المشتق في الفرد المنقضي لازم ذلك أن الاستعمال المجازي راح يصير كثير أو أكثر، وهذا بعيد. الآن احنا ننكر هاي الملازمة. شو نقول؟ استعمال المشتق في الفرد المنقضي وإن كان كثيرا، لكنه لا يعني أن الاستعمال المجازي هو كثير. لا على القول بالأعم يتم ذلك، ولا على القول بالأخص. أما على القول بالأعم فواضح المسألة أنه في الحالات الثلاث، يا حالات حال النطق أو حال الإسناد والجري أو حال التلبس، يكون الاستعمال حقيقيا، ولا نحتاج إلى اشتراط حال التلبس، لا نحتاج إلى ملاحظة حال التلبس لكي يكون الاستعمال حقيقيا، بل على القول بالأعم يكون الاستعمال حقيقيا مطلقا. لاحظنا حال التلبس أو لم نلاحظ حال التلبس، وعليه يكون الاستعمال المجازي هو الكثير لا الاستعمال الحقيقي. راح يكون استعمال حقيقي لأن كل هاي الموارد راح يصير استعمال حقيقي. هذا على القول بالأعم. أما على القول بالأخص فقلنا وإن كان استعمال المشتق في الفرد المنقضي يمكن أن يكون مجازيا بلحاظ من؟ بلحاظ حال النطق أو لحاظ الجلول، ولكن في قبال ذلك يمكن أن يكون حقيقيا. ففيه احتمالان، احتمال أن يكون مجازي واحتمال أن يكون حقيقيا بلحاظ حال التلبس. فإذا دار أمر اللفظ بين كون معناه حقيقي أو مجازي فالأرجحية علما للحقيقي لأصالة الحقيقة، فنحمل المشتق المستعمل بكثرة في الفرد المنقضي في حالة الشك في كونه استعمال حقيقي لو قصد التلبس، أو كون مجازي إذا لم يقصد التلبس، نحمله على استعمال نقول قصد الاستعمال الحقيقي لأصالة الحقيقة. لو دار الأمر بين معنى مجازي وحقيقي فالأصالة للحقيقي. والخلاصة إن قولنا كون استعمال المشتق في الفرد المنقضي كثيرا أو أكثر، هذا لا يعني ماذا؟ لا يعني أن الاستعمال المجازي هو الكثير أو الأكثر، بل على القول بالأعام يكون الاستعمال كله حقيقيا ولا يوجد أي مجال للمجاز، وعلى القول بالأخص يتردد الأمر بين المجاز والحقيقة فنحمله على الحقيقة، فلا يكون المجاز كثيرا أو أكثريا حتى يرد علينا الإشكال أنه بعيد أو خلاف الحكمة. لا أصلا ماكو ملازمة بين المطلبين. قال هذا تعليل علما تعليل لأمر مقدر، وهو قولنا كثرة الاستعمال في المنقضي لا تستلزم
كون الاستعمال المجازي كثيرا. ماكو ملازمة بين الدعوين، يعني نلتزم بكثرة الاستعمال لكنه استعمال حقيقي فمو مجازي، على قول بالأعم وعلى قول بالأخص. لذلك يقول إذ مع عموم المعنى، يعني معنى المشتق. يعني شنو عموم المعنى؟ يعني على القول بالأعم للفرد المتلبس والمنقضي، وقابلية كونه كون المشتق حقيقة في المورد. إذا قلنا بالأعم فالمشتق ايش راح يصير؟ حقيقة في المورد، اللي هو شنو المورد؟ اللي هو الفرد المنقضي. سيكون المشتق حقيقة في الفرد المنقضي. يحتاج نقدر حال التلبس لو ما يحتاج؟ ما نحتاج. وقابلية كونه حقيقة في المورد. إذا كان الأمر كذلك يقول لا وجه لملاحظة حالة أخرى، اللي هي شنو الحالة الأخرى؟ وهي حال التلبس. لا لاحظنا حال التلبس أو لم نلاحظ حال التلبس فالاستعمال حقيقي كما لا يخفى. قد واحد يقول شلون الاستعمال حقيقي على القول بالأعام، شلون يصير حقيقي في الفرد المنقضي؟ شلون؟ يقول ولو بالانطباق. يعني شنو ولو بالانطباق؟ هذا إشارة إلى مطلب مرة سابقا، أن دلالة المشتق أو أن الوضع للمشتق أو أن لفظ المشتق فيه رأيان. الرأي الأول ما ذهب إليه المحقق القمي من كونه على نحو الاشتراك اللفظي. يعني شنو الاشتراك اللفظي؟ يعني المشتق وضع بوضعين، وضع للفرد المتلبس ووضع آخر مستقل للفرد المنقضي. هذا القول الأول. القول الثاني وهو قول المشهور والمصنف أنه من باب الاشتراك المعنوي، أي يوجد لدينا معنى كلي وجامع، ذلك المعنى الكلي والجامع ينطبق على الفرد المتلبس وينطبق على الفرد المنقضي. فيقول المصنف ولو بالانطباق، إشارة إلى أي مسلك؟ الاشتراك المعنوي. يقول حتى لو قلنا بأنه على نحو الاشتراك المعنوي يكون الاستعمال حقيقيا في الفرد المنقضي، لأن هذا المعنى الكلي والجامع ينطبق على المنقضي أو لا ينطبق على المنقضي بناء على القول بالأعام. ينطبق على المنقضي انطباق الكلي على فرده، هذا على القول بالاشتراك المعنوي. فإذا كان على الاشتراك المعنوي يكون الاستعمال في الفرد المنقضي حقيقيا، فمن باب أولى في الاشتراك اللفظي إذا سلمنا بأن الفرد المنقضي له وضع خاص ومستقل فالاستعمال فيه حقيقي بشكل أوضح. ولذلك قال ولو، لأن كلمة ولو تشعر بأن ما يتكلم عنه أضعف مرتبة من غيره. يعني كانوا شيء يقول إذ مع عموم المعنى، يعني القول بالأعام، وقابلية كونه يعني المشتق حقيقة في الفرد المنقضي على القول بالاشتراك اللفظي، هذا أمر واضح، لأنه يوجد وضع خاص علما للفرد المنقضي، وإذا وجد وضع خاص للفرد المنقضي فالاستعمال يكون حقيقيا بلا إشكال. أما على القول بالاشتراك المعنوي نقول أيضا يكون حقيقيا، لكن بأي نوع؟ مو للوضع لخصوص المنقضي، وإنما للانطباق على الفرد المنقضي. هذا واضح لو واضح؟ واضح إن شاء الله. زين. هذا كله على القول بالأعم.
بخلاف ما إذا لم يكن له معنى المشتق العموم، وإنما كان موضوعا للأخص. هنا استعماله راح يكون حقيقي لو مجازي، حقيقي لو مجازي في الفرد المنقضي، مجازي إذا لم نلحظ حال التلفظ، وحقيقي إذا لاحظنا حال التلفظ. طبعا ليش قال بخلاف؟ لأنه على القول بالأعام ما يحتاج نلاحظ حال التلفظ، أما على القول بالأخص لابد أن نلاحظ حال التلبس ليكون استعمالا حقيقيا، بخلاف ما إذا لم يكن له العموم، يعني على القول بالأخص، فإن استعمال المشتق في الفرد المنقضي حينئذ، يعني حين القول بالأخص، فإن استعماله مجازا بلحاظ حال الانقضاء. هذا إذا لم نلحظ حال التلفظ، استعمال المشتق مجازا بلحاظ حال الانقضاء. هذا ممكن لو مو ممكن، وإن كان ممكنا، لكن أكو فرق ثاني أيضا شنو ممكن، وهو أن نلحق حال التلبس ويكون استعمالا حقيقيا، إلا أنه لما كان استعمال المشتق في الفرد المنقضي بلحاظ حال التلبس كان ماذا؟ كان على نحو الحقيقة أيضا شنو؟ بمكان من الإمكان، يعني شنو؟ ممكنا. حتى الأفضل يشيل هاي بمكان من الإمكان، يغلي مكانه ممكنا، يعني تصير العبارة هم نقدمها كلمة ممكنا. إلا أنه لما كان استعمال المشتق في المنقضي ممكنا بلحاظ حال التلبس على نحو الحقيقة، إذا كان ممكنا على نحو الحقيقة بلحاظ حال التلبس، فلا وجه لاستعمال المشتق وجريه على الذات مجازا وبالعناية وملاحظة العلاقة. يعني إذا كان أمامنا طريقين، الطريق الأول يؤدي إلى المجازية إذا لم نلحظ حال التلبس، والطريق الثاني يؤدي إلى الحقيقة إذا لاحظنا حال التلبس، فلا وجه لاختيار حال المجاز، بل نختار حال الحقيقة. فلا وجه لاستعمال المشتق وجريه على الذات مجازا وبالعناية وملاحظة العلاقة، بل الأفضل أن نلحظ حال التلبس ليكون استعمالا حقيقيا. وهذا الذي نقوله في محل كلامنا يختلف، يعني استعمال المشتق في الفرد المنقضي حال التلبس يختلف عن استعمال الأسد في الرجل الشجاع. شنو وجه الاختلاف؟ أن استعمال الأسد في الرجل الشجاع ليس له فرضان، استعمال حقيقي واستعمال مجازي، بل لا بد أن يكون دائما مجازيا، بينما استعمال المشتق في الفرد المنقضي له حالتان، إن لاحظنا حال التلبس صار حقيقيا، وإن لم نلحظ حال التلبس. إذن هناك فرق بين الموردين. قال وهذا، يعني شنو هذا؟ استعمال المشتق في الفرد المنقضي هذا غير استعمال اللفظ كلفظ الأسد فيما لا يصح استعماله فيه حقيقة أبدا، وهو الرجل الشجاع. فإن لفظ الأسد لا يستعمل حقيقة في الرجل الشجاع أبدا، بل لابد أن يكون دائما مجازا، بخلاف محل كلامنا يمكن أن يكون مجازا ويمكن أن يكون حقيقة، كما لا يقطع فهم. لعله إشارة إلى أن مثال الأسد والرجل الشجاع أيضا له طريقان، أيضا يمكن أن يكون استعمالا حقيقيا. كيف يكون ذلك؟ على طريقة الحقيقة الادعائية والمجاز السكاكي. أيضا يوجد أمامنا طريق للاستعمال الحقيقي، فلا فرق بين الموردين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. وطولنا اليوم شوية لأن يوم الأربعاء المفروض نقلل الدرس، يعني مو نطوله.
صراط المستقيم.